عليكم جميعا، حياكم الله. اخيرا في النور. دائما شغلي في الليل، وش اسوي؟ عموما شغلي هنا الحين بيكون طيب. اخر الفيديو تعرفون المعلومات وش سالفة الحين. دكوا في مقاعد السينما الحلوة هذه. هذه الشنطة لي، ما عليكم منها. هذه الشنطة باقش كامل، يكون فيه كل الأغراض اللي تحتاجها. نبدأ كبيرة، فتحات صغيرة. قارورة خرز، مشط ميد كاب حول 190 طلقة يعبي. البطارية ممكن تكون 9 فولت أو 8 فولت، بس على الأغلب الحين 9 فولت. هذه الأغراض هنا. شاحن ذكي، تقدر تشحن فيه سريع وتشحن فيه بطيء، وفيه عداد يقول لك إذا كان فل أو مشحون. وآخر شيء واللي هو زبدة الموضوع كله، رشاش الخرز نفسه كهرباء، مركب عليه دربيل ريد دوت. أول شيء كيف أركب البطارية؟ في هنا زر وهنا زر، أضغطهم الاثنين سوا، تنفك هذه، شيلها برا، اسحب هذه لبرا، يطلع لك السلك. جيب البطارية، ما تدخل إلا بشكل واحد، فما هو مجال تدخلها في الغلط. نرجع نركب الأسنان هذه الثانية. طيب كذا الحين جاهز. نتكلم الحين على ميزات الرشاش نفسه. أول شيء الستاك يتحرك، ثاني الدربيل، في لونين أخضر وأحمر. ممكن الحين بستخدم الأخضر علشان الدنيا فيها نهار، ضوء قوي. شيء ثاني، الدريشة هذه ما تقدر تفتحها، مو من هنا، تفتحها من هنا. تفتح لك الهوب اللي يخلي الطلقة ترتفع لفوق كل ما شديتها. طيب حبل اللي شوفوا تعلقوه عشان تعلقوه عليه كذا سيف، ما يطلق. طلقة طلقة اوتوماتيك. وهذه القطعة الأخيرة اللي هي سبيد لودر علشان تعبي المخزن. بالنسبة الحين لفك وتنظيف اللعبة هذه،
نحتاج مفتاح سداسي، المسمار هذا، وأي شيء بعدين بس علشان تدفوها. تحاول تفكوها بأي طريقة، بس أهم شيء تفك معكم وسحبوا سحبة قدام. هذه السبطانة الداخلية، وهذه قطعة الهابط. كأنك تسكر قارورة، تلف على اليمين تصير طلقة تطلع لفوق، على اليسار تصير طلقة تنزل لتحت. خلها أفضل شيء مشدودة دائما لأعلى شيء في النوع هذا. طريقة نرجعها. الحين جاهز ركب المخزن. أهم شيء لما تركب بيرتفع هذا الزر ويرجع مكانه، إذا نزل خلاص ركب المخزن. كذا الحين جاهز. الحين بروح أوصف الأهداف.